تقحريشن كثمطو الثديري ثي إثيا إيمانيس ذيكس ذي غن أدال ويزكي راس كي إمي تقسم تلاوين كي قلان ماد لي زاتليت ماد مرة الصناف أب أدال غان تيلي دي ذا كثورة مسا عوالي فاطمة مرحبا يسمع غورنا سي وعلي فاطمة ها سور فاكاني مرحبا يسمع غورنا مسا وعلي تيلي دي ذي مسا ربحي آسيا مرحبا يسمع غورنا تيلي ديالنا غير مسا أيت مهدين سعيدة مرحبا يسمع هذا ذي تزوار كان نبدو يكون مساوي عليه ذي تزوار الكلوب بنوين هذا شو يخدم هذا شو يقدش بون الزوف لونا كويس صحيت ميرد عار من بلاطو ياغي ça nous fait plaisir à dîner bon début bon fête pour toutes les femmes algériennes كويس هكايا عندي مسير في الكلوب هنا bon ça fait 6 ans qu'il existe sa date de création c'était pour le 8 mars 2010. On a la date par hasard, c'est juste pour rendre hommage à la femme footballeuse. Okay. Voilà, on بعد نجمع دوكي ثقشيشين parce que شغل باش تفقشي تلعب الفوتبول زيكني سي ليا لون باش تدي تقشي تلعب الفوتبول سي شغل ان تابو ميثورا avec le temps avec les moyens نتنخمي كويس الحمد لله déjà on compte 120 athlètes غورنا الله يبارك الله يسلمك هذا الحساب ذو طون مقرن ثورة سكود عملي تزيد صوت مروه طون ماكي Bon, ça a commencé par l'affichage, les affiches les écoles, les limitrophes. On بعد شوية. Déjà le premier entraînement des Glenard, on comptait 86 normalement si je me trompe pas, c'est 86 joueuses. Premier entraînement des Glenard. On بعد سكود عملي تزيد parce que يمكن صوت دقيقة في الجلال السيريون des Glenard. كويس الكلوب نرا كويس مي اللي كيقدش دينا من البريزيدون من لي زونترينور من لي ديريجون ام دينير سي دي جون سيريو كيقوم بعد نصحف ما تيقشيشين في لا ديسيبلين لا ديسيبلين دو سيريو غوار غينيا مساو عليا هاد كانت نكون وين كتخصم كان في الدف خضار مرة دال الضغط الصناف خاطر اون بريسي سور الدف خضار كان البالون كاني البالون فوتبول فيمينا أثايد هاف إيوا كان نمسلا كان نزار ندير صوضم ندير صوض الكلوب نوانسي 2010 كنا غادي ندير بيت 8 مغرب صافي سيكي لانيفرسير الكلوب نوان هاثايني جويز انيفرسير كاين دغا دوغا كان مسا بحين اسيا نغا سورفي كان قبل دوغا غورما اسيا دوغا في 8 اتليتا كاكيك ديك دي من ميتكش مضار الكلوب نوان كومونسي بريسك ان 2013 كومونسي commencer comme joueuse après شويه changer على gardien خلاص صورة الحمد لله الحمد لله خضار سكمي كي تفضل داف خضار كي ندوسا كي وكنا نلعبوا سي قسمي اللي تمشطوح ديجا تبع داف خضار كيا تبع اختك وميم كفارات تلعب هذا الواش مشطاح وكي تفاغي سنه كيا ابري كي جيون واسكن كي ملي لا تيقشي شي ناقي ندافخ نسيا فاكبو عرضتي ديك كي روح هاد العباية الست روحها طونتيغ تاكيا مثلا الحمد لله فهمتك ما كتصنوض داف خضار ماشي دايني سهل لنا حتى هذا كي نبدا تلعب داف خضار ماشي دايني سهل ديك واخا معاونين كم تكني مفوض تكني مفوض لا فامينو سورتو لي زامين داك لوداني انكوراجيني مليح كنا دميلا مليح وكيلا هذا الدالكا شحال هي قلت مساعد قلت له باقي شحال هي قلت قليتو يقرا تروازيام انيا الى سنين الله يبارك ثلاثه غيسوكسد غا هاف مساء مهدي دي غاد مسليش طاح في الكلوب باقي هذا كيما من ميتكش مضرورات كي بون لي افون دي كري الكلوب باقي en 2010 لا اون سونتريني لا دي جي اس شغل الى الجروب نام مشطوحه كيا مازال ما توسنا كي مليح ما افيك لو طون مي زارنا كيف نحمل البالون يتوذوينا ديسيدين دات كري الكلوب باقي en 2010 عندها وسنتي داتاس تحداين يقفا شغل لعبت البالون حملت داف خضار ما من كذا شغل خمنا لاندي ذا عاوني مليح وكيا انكراجينيه كيف صندت ورا هذا كيجي بون بسم الله تمشطوح اللي خدو عاميه الى اون طونك جوار بريو لونترينور تدو تولي هاك لي ماشين داكلاس يمرني شغل حمل الدف خضار تورا راك خام تورا راك كارتيا وكذا الواشول صافي بليزير
من غدالي تحملت مليح كيديك الدلاقي غني يعطيك الكلوب نونا ساكي ميروان دا يصاوب لي ريزولتا دا شوي خدام لا دوزيام اني داك لنا سينيور بريمي ديفيزيون الي ندير سي لا بروميير اني داك لنا ندير لاكسيسيون نولي لا بروميير ديفيزيون نورا المنتيا الحمد لله نمنتوني ليكيب اسكو سي كذا نقله نتورا لي بلاي داون نقله لا 3 بلاص لا بوزيسيون العاليه ان شاء الله اننا نربح لي دو ماتش غادي وانا كيكا انا نمنتوني ليكيب اذا الهان سفطه سكاكيكا لي ريزولتا تخمم الهان سفطه سوا عليا بغا ما سوا عليا هذا نكمل نمسليش طحا كيكا في الكلوب كنوني من نبدا ساكين ذا ساكين ذا مولين الكلوب باقي اي ضرب تسع مكاهيل بالدماغي وساقي هي لو شي دهكا نخمس انت بوغ féliciter زعما في قشيشينا كاع لي ريكومبونسي سي كي ديكوين لا كوب دالجيري l'année dernière la saison dernière les catégories U17 يجيت الاولاد مادموزيل ربحي كوينات كلابيسي كوفو و ميم طون خمس انت اون ريسبسيون اون بتيت فيت au stade avec des cadeaux symboliques bien sûr pour toutes les joueuses et toutes les catégories ضغا هذا دوغا لكن مسكيك سعيده ايت مهدي امشي كيكي وكنت تصوضم وكنت لي ما كيكي دني وكنت تصوضم تلي بون شتي كيس غراس لي زيفور سيريو تقشيشينا لي ديريجون ستاف تكنيك وتستوارا الحمد لله لي موينوك غي تحوج كنت فيثن بيان سور غراس انا ري خديمه تمدوكا دايني تكتك تمدوكاليو والحمد لله اوني بيان اورغانيزي تخمم بيا كيف الحمد لله المومون كيما نقيمه كاينين الحمد لله شحال الكلوب يون الكلوب كيف ساعه مينيم شحال الساعه ما كيف شحال تقشيشين لا غروه 120 120 كيف كيتوافق الساعه U13 U17 U20 سينيور شحال الساعه ديال لا سينيور كاتيجوري سينيور ساعه 21 21 تقشيشين ها يقدر نظام لا كاتيجوري دي 17 لانت واحد 26 جوز ما يعني لكن واحد 23 كنا ميسور في لا كاتيجوري سينيور ايفا ساعات ديكتورا اون جونيور ديكتورا اون سينيور ميسور باغ اكزومبل سي دورات ايفا لاندي ماش ندي نتسالي سينيور تحوايج تون سينيور ميم طون تحوايج تنت زعما اذورار نتاكا على حسب المحوجات الكلوب ولا كاكي يفقشي دقتي تروح انا كتمشطح الكلوب وي صافا نسعى اون ايكول لي U13 صافا عمدينا مشطوحيتو كيا مي سكود عمليه رنو فهمتي وثلاث قريتها ومن بعد تعجب الحال ومن بعد ثلاث قريتها يكون من بعد كيتصطف ما كتقشي شي ثاني ديوس انا كتطفم توالي مقبل تخدماس انت كي انت تتزرب بيان سور نخمم بتي تيست طنطا ميم لي ريزولطا القرايه نستغني كاس هكاكيا باسكو ما صفقشيش وتسوى لي ريزولطا عاليه ومن بعد ترنو غادير سبور شغل نتونكوراجي تنقبل الحاش ندير القرايه هكاكيا وين يوفين خاطر انت ديج مع سنات السبور لي زيتود ان ميم طون اي ضرب تسامع كي قشيشين يولي نار دنيني كي لي كلوب ناسيونال هكا بون الكلوب نار ديجا تاسي يلعب ليكيب ناسيونال غانا سنتيد واحد اون ديزان لي ديرنيير مود ساولن سيتي نساع سنة سينيور بنبوج مع ليلى كذا اجعد لبنى خمنت لي دو ستاج ديرنيير مي ستاج نقارو خمنت كي قستي تغارينا باسكو كنت لي جواز اترونجي تو ابري ستي تساولنا لا فكري كي كان النزره ذاك اللي كاين نينين هذوك اللي فاغنا تلعب ياكل اليوتيوبي اي ضرا ما ساول مالا انت كي كورارنت ما خاطر ستي تساولنا وكيمت على السطاج كذا الماتش يقصتي ضارينا كنتي ضارينا راه غير وكنا دورار انت مي لعبت ورار انت كي هذا ضخمت لي ستاج ديال السنت مي لا ديرني ذروان دي صوت انت كي ديك الكثر بعد تاغنا في دي روحنا في ربع تاغنا ورنت كونتر وين انت تورا لي سينيور تلعب لي زيليميناتوار لا كوب دافريك ربحت الماتش اليا ضاير لعبت اسني الحد ربحت كونت ليتيوبي داكي لعبت بولوري لي شويه كنتي انت شنو تقشي ساعه الكلوب نون باش وين انت تورا كي سي الكلوب ينون يقول لنا تربع تاغنا اسمه الميلات شفا نسعى لا كاتيجوري اي 17 نسعى كثلا جارني الميليسا بهلول تيريزا يعيش حنان في زوا وهبه
داير ميم بارتيسيبينت تورنوا عربي قلان اديت واخده من قطر كيفي فيريان عدان ماذ ايفان نسعى ثاني ثلاثه لي جواز نسعى بن بوجمعه ليلى شرون رشا ذاك نايت العربي ويسان داير خمنت باركور عالي يعني روح لعبنت لي زيليميناتوار لا كوب دو موند مي لا غالف خصها تغلي تكونتر بوركينا فاسو اندس جهد مليح ليكيبايا ذاك لعبنت الي ذاك قرمطان لافاتي نوزام تيتو خسرت ذاك ومام توضاني ميم روتور غورسن دينك بوركينا فاسو ابري العيد كان سكيلكو جو هكايا خسرت تزاني دينا الله غالب وغان تدور عندنا ترى دغا كون وكاكي كي دني ذي الاو دي 7 كاكي قل 17 سكوا سنه وين دي تصوض ما كاكي ذا شو يتخدم لا سيزون عندنا نخمم باركور يلهان نقيد كوب دالجيريا داير ماشي دايني سهلين بلي كنقيتيد يوغال دال سيريو لي ديريجون يتعاوننا كل جواز داني نهضر توجو نفغاتي دناوي لا كوباكي نخدم نخماين يلهان يعني داير قلي بريمير تورني كوم نفاد خير تربع هكايا شغل نيفيت شويه نعرف حيت مي ابري قلي كارت فينال نتفد لي زيكيب كي كوعرنا مقسنطينا داير وتنرفيحه يعني كان كيس سهله مي نصوض يفوك الوقت الماتش نفغ سيني سوين شاك تربح هكايا نعدا لي بينالتي داش يعني لي بينالتي نعدا ابري لي دمي فينال نايت كونتر امي زور نديت نربح نعدا لا فينال كوب داجي نديت نهار كونتر تربحت كوعر يعني كزيه كميت لا توسنا كيا تربحت من الجي سونت ايمي تنربح سيني سوين غاريون قلتني يعني بهلول تيريزا داير يعاوننا طاس ايوا سكوسا انت صوضو سكوسا داير بريميتور وثن لعيبه شغل اكزون ايمين كاع لين دي كوب داجي بريميتور وثن لعيبه نعدا ديريكت لي 8 فينال لو 26 كاع نلعب نغليت كونتر ليكيب داف سي بي نفقايت يدنغلي اسيا خميني ذا شفت تورارض ديك الكلوب غارديان دو بوت الغارديان هكاكي غا هفادو غلا كانك رمسان وعلي بس وعلي كون هكاكي نزاقفو ذاك كنت توسن ذاك الدقس يحرش انه بدال مع الفولي مع الهوند ماذا النظام هكاكي غا اي درجه جي السر وكاكي هكاكي تقشيش نديك خفو اثنين لن تتبان انت ذاك الدقس الصنف بدال مدينة غادي شوك صورنا وين شتاقي ديجا بور كومونسي باش يونا دياوض باش هادي خمام بون ريزولتا الى قل سيريو هكايا نكون يا ميم ذي الكلوب لنا كويس شغل بلا سبوراكور افون تو نهضر سنت نقرا سنت بليك باش هي وتصاوض الحاجه عاليه الى قتي لي ديسيبلينير باسكو بلا لا ديسيبلين ونجم دياوض هكايا ومن بعد قفو ما كني دنيض كزيك تاوي دي بون ريزولتا سوا الهاند سوا الفولي سوا كوينات سوا نشتاقي افيك دا غير لي زونكوراجمون ايما ولا تقشيشين خاطر زان بليك لي جوز انجليزات ثلاثه كيل اونتر دو بون مان هكايا شغل ماشي اللي عبدت انت في كنكفوس ديجا كماد كوماسيت البريزيدون نغمد لي جوار مديني شغل سي دي جون بيان شغل انت كنت كويس انت كيسن خدمت انت لي مويا ميم لو ترونسبور نصوض انت ماذا خام شغلي لي ينزمالك نخمس انت راه مساو علي فاطمه مي ساكي كي ناد العيد نتلاوين غايا درا كي خونوين ذاك النض كانك ذاك قبو من سوالي كنت نبطو فرير الدقس ذاك قدال كي جيك في العيد كي نتلاوين دا شرا دينا نبطو بقبو مشي تتعاونين مشي دو فرير لا شو تتمكار شو دي غورن انت تتمكارن ذاك حريشه كي مبدل شام ديني تولى الحمد لله شغل ماشي مزيك العيب دعاو لي مونطاليتي شغل لا فام تورال انديبوندونت ماشي مزيك شغل ديبون دو لان هكايا تولى شغل نتفضل لا فام لي بارتو عندي صراحه سواء لاندستري سواء لا بوليتيك سواء لا ميديسين الي بارتو دو لا سوسيتي هكا en plus de ça شغل تمطوس comme toutes les femmes algériennes غنزرا كي مسار اسيده شرا ديني ديال دبياكي كيسكي بالعيد نسنت يا كيف يا دراه يا كي مشي تيدي تمكارن ملاني غوفلنا كي تيدي تمكارن قدالاكين بايني سي سهلين ثوره بايني ça dépend les familles l'intérêt change la mentalité l'intérêt toujours كنيا دايون كوني سي زي كيكيا ودن فيها كان كيقال ودالاكيا ونقدر كان كيروان دين فغا سلسله يعني لو فات كي سورتو الغاشي كروفوا كمثلا ديجا نخمد نكريد كي الكلوب باقي سورتو مي الفوتبول شغل هضرنا مي كيقفوا لي بتيت فيل كان كي تخمد الكلوب باقي
مي ابري افيك لي ريزولطا كيف نربحيت نيد وغنحملنا تبعنا وكي داير ثورة قلا بيان وانت فرق وغورنا كي صافن يعني فلنا مي ترزا زي بلوس متطبق فوا كي في قد الغامة مسا اي تسعدينا شرا غديني يعني دنات من داك التوادع على من الهضور اسم الصح اسمي دنكري الكلا باقيين وفد لي ديفيكولتي مقرانين زاتنا ما سير لي فاميا نغير العباد لي جون قفا كنملان شغل تسيسند ان بو بيزار تقشيشين هاد لعبة البالون بليس قفو لافيل تمشطح ذاك ندنا مي افيك لو طون الحمد لله سي خدمتها سيريون داك لانتا كذ لا ديسيبلين نينتا لي زيفارو كيخمل لي ديريجون دوين ناس لي ريزولتا نو غالا ميت نربح وغنتاس نتفرجنا تبعنا كنملان الحمد لله واش كانت كاع غير من دبا سكين العيد جو بروفيت لوكازيون سي من العيد نتلاوي نسينا صحه العيد نكتب كويس ان شاء الله كل سكوتي دي خير ماذا نسينا صحه العيد تتولى البيض العمرين لانيفرسير الكلوب تاعنا سيغاسينا بون انيفرسير ان شاء الله كل سكوسا نتفق سلمى ولا ما ربحي جو بروفيت كاع لوكازيون ما معليش فاروك وسوجي كاع نتفد يعني اسنساعد ديال لابيل يعني لي صحابك لي زونتروتيان كي لوكال واحد نكون نسعى بروبليم كل ستاد ندير يعني 3 زيكيبيك تونطريني ندينا سيافا لورباز جياسا داير ثانتورا كي جال ستاد كي ماشي مولاكيا شاك ليكيب ندير تروحو نكون يعني الحمد لله نو فادي غزال نقرا ندير عاوننا طاس يعني دايره النشكا ديني دنترسيفي لي ماشينا ميلانت لي زيكيب ندير تروحو انت ما